السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة سهلة جدا وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية لغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 4، وفي النهاية خالص بعد ما بضاعف ال4 أكتر من مرة بزود 5 سلاسل. بنستخدم فيها لونين، ممكن نستخدم أكتر لكن مفضلش إن احنا نستخدم أقل من اللونين. يعني ما ينفعش تعمليها بلون واحد، مش هيكون شكلها باين أو واضح. باللونين بيكون شكلها جميل جدا. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نقدر نشغل ايه بغرزتنا النهارده؟ اي حاجه ممكن تتخيليها. تقدري تشغلي بيها مفارش، بطانيه بيبي، مفرش سرير. تقدري تشغلي بيها الملابس، تعملي منها شال مستطيل، تعملي منها كوفيه، طاقيه، بلوفر، بلوزه، كارديجان، شنطه. اي حاجه ممكن تحبيها ممكن نعملها بغرزتنا النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه بسيب مسافه من الخيط وبلف الخيط حلقه على الهواء. بدخل داخل الحلقه، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. علشان ابتدي اكون مجموعه سلاسل من مضاعفات رقم 4، عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. ارجع تاني، 1 2 3 4، 1 2 3 4، 1 2 3 4، وهكذا. بعد ما ضعفنا رقم 4 أكتر من مرة، في النهاية خالص بعد 1 2 3 4 5. هسيب 3 سلاسل، وفي رقم 4 بلف الخيط على الإبرة وببتدي أشتغل غرزة نصف عمود. يبقى احنا هنسيب 1 2 3 وابتدي أشتغل في الغرزة رقم 4. أدخل في الحلقة الخلفية، أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وأخرج من التلاتة. 1 2 3. ارجع تاني، معايا حلقة، لفيت لفة واحدة، دخلت فراغي اللي بعده في الحلقة الخلفية، سحبت الخيط وخرجت. معانا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. وبكرر السطر كله بغرزة نصف عمود 1 هاف دبل كروشيه فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين فاضل اخر غرزة هنشغلها مع بعض ونبتدي نغير اللون للون الجديد. الف الخيط على الابره، بدخل اخر حلقه، اخر غرزه عندي سلسله، هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابره 3 حلقات. هسيب اللون الاصفر وهبتدي اخد اللون الطوبي، اقفل عقده البدايه واسحب الحلقه باللون الجديد من الثلاث حلقات الموجودين عندي على الابره. اللون الاصفر هسيبه في نفس المكان لاني هبتدي ارجع اخده تاني بعد ما اخلص سطرين. السطر ده ببتدي ارتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو، وبدخل فوق كل فراغ بما فيهم الفراغ الاول اشغل غرزه حشو. بيكون معايا على الابره حلقه، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. خيط البدايه بخليه معايا خلف الحرف الفي لغايه ما اخفيه معايا زي ما احنا شايفين. بدخل تحت حرف الفي ومعايا كمان على الابره الخيط اللي بخفيه معايا، واسحب الخيط واخرج واشتغل غرزه حشو. بشتغل غرزه حشو لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. كده السطر كله عندي بقى بغرز الحشو. السطر الجاي بنفس اللون بغرزه نصف عمود، برتفع سلسلتين 1 2 والف شغل الناحيه التانية. اول فراغ خلاص اشتغلت فوقيه، هلف الخيط على الابره واروح لتاني فراغ وابتدي اشتغل فوق كل غرزه غرزه نصف عمود واحده لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. طبعا انتوا بتسالوا نفسكم لسه ما وصلناش لشكل الغرزه. السطر اللي جاي ان شاء الله هيبتدي يوضح معانا شكل الغرزه. هكمل السطر ده بغرزه النصف عمود كله وارجع لكم تاني. وفي نهايه السطر زي ما احنا شايفين ببتدي اشتغل اخر غرزه، عفوا احنا بنشتغل بالشكل دوت. هسيب عندي على الابره 3 حلقات وهبتدي اسحب اللون الاصفر. بسيب اللون بقى الطوبي هنا وابتدي اسحب اللون الاصفر من الثلاث حلقات الباقيين عندي على الابره بالشكل ده. السطر اللي جاي بيكون بغرز الحشو، برتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو والف شغل الناحيه التانية. هبتدي اشتغل اول غرزه فوقيها حشو كده 1، وتاني غرزه فوقيها حشو كده 2، تالت غرزه فوقيها حشو. بقى كده اشتغلت ايه 3 غرز. الغرزة رقم 4 هنشتغل بيها عمود امامي ساقط. هلف الخيط على الابرة كده معايا حلقة ولفيت لفة. هعد بقى دي الغرزة رقم 4، مش هشتغلها فوق، هنزل تحتها ومش هشتغل كمان اللي تحتها. هروح لرقم 4 اللي عندي تحت هنا. هنبتدي نعد يا بنات. دي مكان اول غرزة 2 3. رقم 4 اهي زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. باجي من الفراغ اللي قبلها ادخل وارفعها على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها.
هسحب الخيط وهخرج من تحتها بالشكل ده. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. طبعا الغرزة اللي انا اشتغلتها العمود دي هسيبها مش هشتغل فيها. هبتدي بعد كده اشتغل 1 2 3 حشو، وارجع اشتغل عمود بلفة ساقط فوق الغرزة رقم 4. احنا هنا اشتغلنا على دي، بعد 1 2 3 وتحت هنا اهي الغرزة رقم 4 بدخل في الفراغ اللي قبلها وارفعها على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها. هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. الغرزة اللي احنا اشتغلنا قدامها العمود الساقط ما بشتغلش عليها من ورا، بعد بعدها 1 2 3 ألف الخيط على الإبرة وابتدي 1 2 3 ورقم 4 ابتدي اشتغل عليها عمود بلفة أمامي ساقط. بسيب الغرزة اللي وراه، بشتغل بعد كده 1 2 3 وبكرر. عندي دي آخر غرزة اشتغلتها أمامية، بعد 1 2 3 وفي رقم 4 بشتغلها غرزة أمامية على الغرزة رقم 4 بس في السطر الأول اللي احنا ايه اشتغلناه. بنسيب الغرزة اللي قدام العمود وبشتغل في بعدها 1 2 3 وبفضل أكرر كده لغاية ما بوصل لنهاية السطر. واحد 2 عفوا 3 رقم 4 بشتغل بعد كده 1 2 3 زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. هبتدي اشتغل السطر اللي جاي بغرزة النصف عمود، برتفع سلسلتين 1 2 وبلف شغلي الناحية التانية. اول غرزة خلاص اشتغلت فوقيها، بروح بقى لتاني غرزة وبكرر السطر كله بغرزة النصف عمود 1 هاف دبل كروشيه فوق كل غرزة بتقابلني. بكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. في اخر غرزة موجودة عندنا ببتدي ادخل الف الخيط وادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، هسيب اللون الاصفر وابتدي اسحب اللون التاني زي ما احنا شايفين من اخر الحلقات الموجودة عندي 3. ارتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، الف شغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين. هبتدي اشتغل 1 2 3 حشو ورقم 4 بشتغل عليها عمود بلف امامي. فين يا بنات؟ بشتغله على العمود بقى الامامي. يعني انا هنا بس السطر المرحله الاولى هي اللي بتكون ممكن بالنسبه لكم هتكون صعبه شويه، ان انا بحدد المكان في السطر الاول خالص. اما دلوقتي ببتدي على العمود الامامي اشتغل عمود امامي، باجي من قبل العمود ارفعه، بدخل وارفعه على الابره واخرج من بعده، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج من حلقتين. الغرزة اللي وراها ماليش علاقة بيها، ابتدي اشتغل 3 حشو على 3 فراغات بعديها 1 2 3 ورقم 4 خلاص ريدي. بسيب الفراغ اللي فوق وبروح للعمود الامامي وابتدي اشتغل عليه عمود امامي زي ما احنا شايفين ساقط. 1 2 3 عمود امامي على العمود الامامي بكل سهولة وبساطة. خلاص انا عندي دلوقتي الاماكن خلاص متحددة ما فيهاش اي مشكلة. هسيب فراغ واروح اشتغل 3 حشو 1 2 3 عمود امامي لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بشتغل 3 غرزة حشو فوق اخر 3 فراغات 2 3 عمود امامي، بسيب فراغ وراه واشتغل 1 2 3 وعمود امامي، اسيب فراغ وراه واروح اشتغل اخر 3 فراغات 1 2 3 بيكون في اخر سلسلة ارتفاع زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
السطر اللي جاي بيكون برتفع سلسلتين وبلف شغلي وبشتغل نصف عمود، والسطر اللي بعده حشو وبكرر نفس المسألة. اشتغل 3 حشو عمود امامي على العمود الامامي، 3 حشو عمود امامي على العمود الامامي. والعمود الامامي اللي بشتغله ما بشتغلش في الفراغ اللي بعد اللي وراه، بسيب الفراغ اللي وراه زي ما احنا شايفين، لان كده كده بكون اشتغلت ايه العدد بتاعي في الوجه. دي كانت غرزتنا النهارده، وببتدي اكرر بقى على مدى ارتفاع الغرزه زي ما احنا شايفين. غرزه جميله جدا وغرزة مغلقة مش مفتحة، يعني جميلة جدا في عمل بطاطين للبيبي ومفارش للسرير، لان هي هتكون جميلة جدا ومدفية ومش محتاجة حتى ان انت تستخدمي لها اي بطانة. اتمنى ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.